Salam alaikum. Donc, اليوم نشوفوا une deuxième méthode de traduction grâce à la date. هي la méthode 7 ou bien elle s'appelle méthode activation-désactivation. Alors, une étape, il s'active si la transition précédente active. Donc, c'est 7 ديال واحد l'étape xn. و il se désactive يعني تيدير لها الروسيت إلى خدمات la transition suivante tn plus 1. دونك واحد قال لي واش لا راه تي ان موان زا و تي ان بحال دونك نقد ناخذ مثلا تي ان موان زا هي ليطاب الترانزيسيون اللي قبل و تي ان هي الترانزيسيون اللي من بعد و بيان ناخذ تي ان و تي ان بلس 1. المهم تكون اون ترانزيسيون اللي قبل و اون ترانزيسيون اللي بعد. الوغ بالنسبه لي ترانزيسيون دونك شفناها في لا ميثود الاولى. دونك ترانزيسيون تي ان تساوي هي ليطاب اللي قبل في لا ريسيبتيفيتي دي سي ايغريك. تي 2 هي اكس 2 ا 1. T3 هي x3 B1, T4 هي x4 A0, T5 هي x5 في B0. بالنسبة لزيتاب كاينين اكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون، يعني كاين السات و كاين الروسات ديال كل ايتاب. دونك السات ديال ليتاب x1 هي ترانزيسيون T1 يعني ترانزيسيون اللي قبل منها، والروسات ديالها هي ترانزيسيون T1 اللي من وراها. دونك نفس الشيء ليتاب 2 تيخدمها ترانزيسيون اللي قبل منها تي 1 تيسكتها تي 2. ليطاب 3 تتخدم تي 2 تتسكتها تي 3. ليطاب 4 تدير لها السات تي 3 وتدير لها الروسات تي 4. وليطاب 5 تخدم تي 4 وتديزاكتيفيها تي 5. دونك الى لاحظتو هنايا ليطاب ترانزيسيون تي 1 تتخدم ليطاب 2 وتتسكت ليطاب 1، يعني الروسات ديال ليطاب 1. ترانزيسيون تي 2 تدير السات ديال اكس 3 والروسات ديال اكس 2. ترانزيسيون تي 4 تدير السات ديال اكس 4 والروسات ديال اكس 3. ترانزيسيون تي 4 تدير 5 السات ديال اكس 5 والروسات ديال اكس 4. و ترانزيسيون تي 5 تتخدم ليطاب انيسيال وتتسكت ليطاب اخر ايطاب اللي هي اكس 5. بالنسبه لي سورتي دونك تيبقاو هما دونك لي زاكسيون A plus, A moins, B plus, B moins, نفس لي زاكسيون اللي شفنا في البروغراماسيون في ليطاب الاولى. دونك نشوفو لا سيمولاسيون افيك ستيب 7. دونك لا سيمولاسيون دونك بارتي ترانزيسيون دونك شفناها في لا ميثود بريسيدونت، يعني تي 1 هي اكس 1 في دي سي ايغريك، تي 2 هي اكس 2 في ا 1. ترانزيسيون تي 3 تساوي هي ليطاب اكس 3 فوا بي 1، و تي 4 هي اكس 4 فوا ا 0، و تي 5 هي اكس 5 في بي 0. دونك هادو شفناهم قبل في ليطاب. دونك اللي جديد هنايا هما السات والروسات. الوغ ترانزيسيون تي 5 تتخدم تدير السات ديال اكس 1 وتدير الروسات ديال اكس 5. وهذه بيان سور ديال انيسياليزاسيون ديال ليطا انيسيال. دونك شفناها حتى هي في لا فيديو بريسيدونت ديال ام 20.0 اللي درناها في او بي 100 ديال السات والروسات. ترانزيسيون تي 1 تتخدم اكس 2 وتتسكت اكس 1. ترانزيسيون تي 2 تدير السات ديال اكس 3 وتدير الروسات ديال اكس 2. دونك ديما تتخدم ليطاب اللي من بعد وتتسكت ليطاب اللي قبل. ترانزيسيون تي 3 تتخدم اكس 4 وتتسكت اكس 3، دونك تتسكت يعني الروسات. وليطاب تي 4 تتخدم اكس 5 وتدير الروسات ديال اكس 4. وتيبقى لنا لي زاكسيون دونك اكس 2 تتخدم ا بلس، اكس 3 ا بي بلس، اكس 4 ا موان و اكس 5 بي موان. الوغ نشوفو لا سيمولاسيون. دونك هنا ديجا ليطا انيسيال خدامه، ليطاب اكس 1 خدامه. دونك دير لا ميزو ران ديال لو سيستيم. دونك لوسكو نابوي سور دي سي ايغريك غتخدم ليا ليطاب 2 وغاديزاكتيفا ليطاب 1. دونك اوتوماتيكمون الفيران غيخرج ا بلس غتاكتيفا. دونك خدمات ليا ليطاب 2 وسكتات ليطاب 1. لوسكو نابوي سور لو فان دو كورس A1 دونك يتقاس لو فان دو كورس A1 غتخدم ليطاب 3 وغاديزاكتيفا ليطاب 2 اوتوماتيكمون وخرج ليا لو فيران بي، دونك بي بلس.
ابخي الفيران بي غيخرج غيقيس لو فان دو كورس ديالو اللي هو بي ان. دونك غتخدم ليطاب 4 وغاديزاكتيفا ليطاب 3 وغيرجع الفيران ا موان. ابخي ملي غيرجع غيقيس لو فان دو كورس ديالو ا زيرو. دونك بيان سور هنا شفتو راه خدمت ليطاب 4 ديزاكتيفات 3. دونك غيرجع يقيس ا زيرو. غتخدم ليطاب 5 وغاديزاكتيفا ليطاب 4 وغيرجع الفيران بي موان. Et lorsqu'on appuie sur B0, غنرجعو للإطار initial. دونك هنا نشوفو ليطار initial. دونك غتقيس B0 غتخدم ليطار initial X1 وغاديزاكتيفا بيان سور ليطاب X5 اللي هي ليطاب فينال. الوغ هادشي اللي كاين بوغ لا ميثود دو 7 الروسيت. دونك كاين بزاف اللي تيطلبو هاد لا ميثود تيخدمو بها باسكو تكون très simple par rapport à la méthode précédente, les activations, désactivations bien sûr.